الله تعالى. يلا، بسم الله، الله اكبر. طاعة الله تعالى. هاي اليوم سوينا ببيان ثواب الامي وابويا كباب. شوفي مواعين كباب وبطماطة، كل ماعونة، كل بيت ست شياشة، كل بيت ست شياشة وطماطة وبصل. وهاي سلينا قاعدة تغلفهم. هذه سوينا ثواب الأمي وأبويا بمناسبة رجب. شوفي، وهسه راح يجي الچرك. لينا مسوى الچرك وزلابيا وحلويات. يلا نجيب. وهاي هم الخبز، قاعد نحط كل بيت ماعون وخبز. بس كلش مرتبة. بسيطة مثل أمانة الله ورسوله، لأنه شو اسمه. احسن من الدجاج واللحم. ايه. هسه من ياكل؟ بعد صار وقت عشاء مغربية. إيه. هاي الشياسة هم. يلا جيبي. خير من الله، والصلاة على سيدنا محمد وآل محمد، وإن شاء الله يوصل الأمي وأبويا. هاي قليل، شيء قليل بحقهم، شيء قليل بحق أمي وأبويا. انطيني شو اسمه. اليوم سوينا لهم ثواب مناسبة شهر رجب ودورة السنة مال أمي وأبويا، الذكرى السنوية مال أمي وأبويا، سوينا ثواب كباب. هاي هم زلابية لينا. لا تكسريها. زلابية زلابية. هاي مكسورة. وش اسمه وچرك سوينا، ما شاء الله، اللهم صل على محمد. هاي چركة الحمدانية، چرك مال الحمداني. كل سوينا. ما عندي ثلاثة، ايش قد نحط؟ إذا كبار خلوا. زين. اي زين، كله زين. ماما، اي حبيبي، طيب. اي، اذا هاي صغيرة مثلا خلي عدلات. خلي عدلات. خلي المكسرات يعني إلنا. نحط الچرك فوقه. اي، وخليه بالعلاقة وعقديه، يما تعقديه يلزم الچيس بعد. لا توزعون اثنين، راح يصير عندي 16 معون بس. خير من الله. انت هو بعد بس هيك الچرك- تعرفين شلون هيك راح الچرك توزعين مال هيك بهيك. اي، چرك مال بعد ما الحمداني. احط الكباب فوقه. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. هدية واصلة ورحمة نازلة من دار الدنيا إلى دار الآخرة، إلى شرف النبي محمد صلى الله عليه وآله، وإلى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وإلى أمواتنا الحاضرين كافة. هذه كلها مربيات، مربيات شو اسمه طبيعية. وهنا هاي المخللات، هذا محل مال مخللات. دخلنا، أطيب شي هذا الزيتون أبو دبس الرمان مع أنواع الزيتون والمكدوس. وهنا الثوم اللي يخبل. يابا، محلك هذا شنو؟ محلك؟ صورنا واكلنا وانت ماكو. شوف يابا، هذا هم بدبس الرمان. يابا، هذا الشلغم بدبس الرمان. هذا يا ما شاء الله، اللهم صل. شوندر، ايه. اللهم صل على الحبيب محمد. عندنا نص كيلو بس. وجيبي لنا زيتون هم عافية من هذا ابو الدبس الرمان. هو نص أبو دبس الرمان. وهذا الجبن العرب محترم، هذا اللبن المدخن، وهذه انواع الجبن. ما شاء الله. هاي العنبة العراقية، وهذا دبس كله محترم، حتى هذا بدبس الرمان عبالك. اي. هذا اطيب شيء ذقته. بريني الذمة ترى، ها بضقت. اي والله. اللي يحبون الفلفل. طرشي مدبس جبتي والزيتون. افتحي هاي الدولمة هم افتحيها. زين تقدر تصفط ماما؟ صفط حبيبي. اعطيني هالقطية. قريتي سورة الفاتحة؟ لا صراحة. ايه حبيبي. عبودي حبيبي فدوة إيه. فدوى العيلة حبيبي عاقل حباب كلش. تعالي والله انت احلاهم كلياتكم والنبي. لا تجاملين، لا تجاملين. الى خضرة طماطم. هاي ايش تلعبون؟ قالوا شي؟ ربا لا تنفع قاعد ياخذون. هاي ايش تلعبون؟ ما علوشي يا لون، ما زيوني يا لون. والله ما زيوني حلوات سودات، ما علوشي الوان حلوة. علوشي علي عنده وايد عابل برتقاليات. ربا لعبتم. علوشي. رهف ايش عندها؟ رهف بنيه ما يصير تلعب دعاب. انت ويا علوشي لعب. اها. ما تاخذيهم؟ تصوير. ايه والله. عاشت ايديك، عاشت ايديك. لك حياتي انت عمري. عاشت ايديك والله. خليه بالقاعة عبودي. روح هاي الاستكانات شنو؟ طولتيها. شاي كرك. هذا شاي هندي. شاي كرك. هذا هنود. طيب. هذا اليوم راح اكل شاي كرك حتى صدق شو شيحتك تصير قوية هالمرة. اجرها اللايكات مالتك تصير زيادة. شاي كرك حتى تصحين. أنا بالنرويج 24 ساعة أسوي شاي كرك. هاي شنو شنو شاي كرك؟ طيب هيفاء كلش. خبطة. خابطة يا هلا أم شاي كرك. قرنفل وهاي. رؤى من الإخوة. الهيل. إيه عاشت ايديك. ومن الله شلون عندك 160 دخان. والله بعد مشكلتهم. رآوي فرد هوا. شفت هذا هو. يا ما هاي هم شاي كرك عاشت ايديك رقاوي. يا شو الخال شو بيه قهوة؟ ايه لا ايه شو بيك هي؟ بس شيلي منها اخاف نقول. شو خلي بس اشوف هذا شنو. هاي نسكافيه. حلا النسكافيه. شو؟ لا ابوك اول شيء حتى اشوف يلا اكثر شيء طيب. زين لكم وزين لكم. اكلي من كل من اثنيناتهم وصبتي بعدين اسوي هالشكل. هم طيب. اجيب سكينة. هذا طيب الخشخش، الخشخش طيب. كشكش مو كشكش. والحلا النسكافيه هم طيب. عاشت ايديك. والله ما سد على عناتكم. شو زيوني على أنا شو علي؟ خبلت العالم. انفجار انفجار صار. من تعرفون تقرون هاي الحروف؟ علي تعرف تقرا هاي الحروف ماما؟ لا شوف. أنا أكو بعد خلي الزاع. اي هاي بيبي مو دبي يسويها. لينا الربطة مالتك ويا الفردات حلوة. اشو ضعفانة انت كلش. والله. اي خطيه يشتغل حبيبي. يوم خطية. اي يشتغل. فدوى العيلة عبالك هو بي هو بنت بنت فرد. رؤية الدجارة من الدرجو. هاي قرب من الدريجو بيا. لا عندي هذا صاير ما.